Voilà les filles، اني جبتكم كيما وعدتكم. هذه راهي فيسيه. Voilà، اني بديت دوكا نروح directement الماكياج كيما وعدتكم. Voilà les filles، اني جيت كيما وعدتكم. اني حندخل Yves Rocher ونشوفوا واش كاين. Allez, c'est parti. Voilà البنات، هاي fond de teint 29 اورو تاع Yves Rocher. هاي ليك. Voilà، هادو ماراهم 2 euros des vernis. هذا غيسيل 7 اورو مداري له moins 50. C'est intéressant quand même. Voilà, مدارين des crayons كيف كيف moins 50، 4 اورو. شوفوا هم ما قعدوا لهمش، بداو يخلصوا. Voilà ma sœur امل، c'est هاد ال crayon اللي لقيت لك، هاوليك فيه هدايا هكذا باش تمشطي les sourcils ديالك، وفي ال marron هذا يدير 5 اورو، 5 اورو، 4 اورو 95. Voilà، يعني عند نسيبي. شوفوا palette كيما هذه كامل راهي دير 25 اورو. هايلة. كاين هذه، شوفوا هذه كامل فيها plus مراية. كاين هذه، كاين هذوما. هادوما يديروهم les idées تاع les cadeaux تاع la Noël. Voilà، هذه الطابله اللي هنايا حلم كل امراة. Voilà، هاد ال fond de teint دير 4، وشنو هدايا الاخر تاع الوجه 44. نسيبي يبيعوا المكياج vraiment غالية. هادو les mascaras. Voilà، هاوليك تاع الشفا تاع الحواجب، هذا تاع الحواجب في ال marron او يدير 24 اورو quand même. وكاين هذا ثاني تاع الحواجب، ها باش تمسح هذا اللي قلت لك يقعد بصح شوية غالي، او يدير 25 اورو. شوفوا معايا المكياج وخلاص. هذا ال rouge à lèvres، شوفوا شحال هو يدير، شوفوا شحال هو يدير 33 اورو. شوفوا هذا انا ندير لهم به هكا يدي. هذا ال fond de teint، بصح الماكياج تاعهم Dior، fond de teint Dior هايلة. Voilà، كاين هادوما vernis، vraiment الماكياج ديالهم غالي بصح هايل. راكم تشوفوا هادي 34 اورو تاع الغسيل. Voilà، شوفوا معايا وخلاص وسكتوا واش ديروا. شوفوا هذا ما شحال الشباب. هدايا واسمو تاع شانيل. شوفوا نشوفوا شحال رخيص. هذا كامل تاع شانيل. شوفوا ال fond de teint تاع شانيل شحال داير، مليون يا جدك. بصح vraiment ماشي خسارة تشريها هكا العرس ولا تاع المناسبات، vraiment ماشي خسارة. Voilà، هاوليك تاع الحواجب، هادو كامل تاع الحواجب. ان شاء الله يكون يبان لكم برك déjà وخلاص لهم، و en plus فيهم promotion. هذا المكياج تاع شانيل. Voilà، هادو هما les fonds de teint. هذايا ال fard à joues. انا دوك نتستي. انا دوك نتيستي تاع ال test كامل نديرهم. انا نحب الروايح، نتيستي الروايح، الماكياج، ما عندي حاجه. Voilà، شوفوا هاد الاخر هايلين. وشنو هنا كاين؟ قلت لكم les fonds de teint. شوفوا شحال les prix vraiment خياليين. ما عندكم ما تقولوا لي. المكياج مليح، سمتو غالية الحق. Voilà، هادوما كامل les idées تاع pour les cadeaux دايرينهم. Voilà، خذوا شوفوا كاين هادوما. قلت لكم ماكياج شباب سمتو غالية، يكذب عليك. هاي ليك هدايا rouge à lèvres ب38 اورو، كان حتى 100 et quelques. شوفوا الماسكارا تاع الصح شحال دير، 35 اورو الماسكارا تاع الصح هذيا. ال fond de teint كيف كيف غالية. Madame, bonjour. Bonjour. Je peux vous renseigner sur les maquillages Yves Saint Laurent؟ Non, si انا لقيت لك ال crayon تاع les sourcils يدير 28 اورو، قال لك بالما بكلش ما يروحش، قال لك il est très très bien هدايا. قال لك يقعد 2 دقائق 3 دقائق، قال لك ينشف ومن بعد غسلي بالماء، غسلي باش حبيتي، قال لك ما يزيدش يروح، قال لك هايل بزاف. Voilà، شوفوا les brillants à lèvres شحال شابين. شوفوا هاد ال fond de teint شحال داير. المكياج اللي هنا كامل هايل، ما عندك ما تخيري، دراهمك برك. البنات هدايا واعر بالبزاف. هاد la couleur، انا هذيك كامل fond de teint تاع ديور راهي دير 49 اورو virgule 50 اورو قولوا. Voilà، كامل كل وحده و le teint تاعها. هذه هي، نزيدو نروحو من هنا ونشوف. هادو ما les fourchettes، هادي ماشي fourchette، هادي واسمها فهمني blender نوسايبي. Voilà، هادو pour le visage. تاع الوجه هادي دير 10 اورو. هدايا تاع Black Up. Voilà، شوفوا هذا شحال واعر، هايل هايل هدايا. Voilà، يا هادوما. هاوليك المضرب انا اللي نحبه، هذا هي المضرب اللي نحبه. هنايا نشوف الروايح ونشفشف à chaque fois هكذايا. J'ai en train de regarder هكذايا كيما هادية، نشوفو ريحتها libre. البنات انني خرجت درت شوية ريحه وخرجت درت شوية ريحه، هذيك دايرين test، هما دايرين دير في هاد وحده اسمو كيما هذا، وانايا درت في روحي جات قالت لي مدام كش ما نعاونك، قلت لها لا لا، قلت لها انايا الريحة نشوفها على روحي est-ce que توالمني ولا ضحكتني. كيما هذه اللي سيتها، شوف شحال دير 113، بصح ريحتها تهبل. هذه ما كنتش نصور، سامحوني نسيت. كيما هذه ريحتها تهبل والله. شوفوا دايرين هادوما لي هكايا cadeau ولا هم يشرو الناس. جيت عندنا فناف، شوفوا هذا الربحه شحال شابه، 45 اورو مع هذه la veste 49 اورو، تجي هايلة. انا عندنا فناف هاد les robes. Les vestes. لا انا فناف ما عندوش حاجة، ما يعجبونيش حوايج اللي عنده. شوفوا كيفاش داير، عجبتني ربا برك. هذا ما كان هذيك اللي وريتها لكم، c'est tout. هذا ما كان. et voilà دوكا نروحو كيكو. شوفوا هاد les toiles شحال شابه. ما نقدرش نصور الناس، interdit. زعما ندخل كيكو ونصور لكم المكياج خير. voilà راني لقيت لك عند كيكو. شوفي دير 6 اورو. كيكو vraiment يبيع بزاف رخيص. هما les vernis تليفوني ما باش، علاش كي جيت هنايا ويدير هكذايا بصح bon. هنايا مدارين هادوما 3 plus 3. شوفوا des couleurs هادو بزاف شابين. سمحوا لي على التليفون ما باش واش به كي جا هنا هبل. شوفوا هادوما تاع نص بنص بزاف شابين. البنات والله غير دخلت الكيكو وشافتني كاميرا قالت لي c'est interdit. Toute façon شوفوا هذا الدبدوب لو يدير هنا bye bye. راكم تشوفوا فيها يدير bye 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 bye. قلت لكم دخلت وقالت لي c'est interdit والله. Bon انني شريت لي شريت واني رايح. قلت لكم انا شريت وشريت ودوكاني موليه للدار. راني خارجه عييت. ما قالت لي ممنوع تصوري، وانتو حيقولوا لكم ممنوع تصوري. قالت لي تقدري تاخدي des photos هكايا، بصح باش تصورينا واش من les photos شغل بالحاجه. إبا قلت لها بالناقص، صورت واش صورت واني خارجه نروح ن récupérer بنتي. واحد الريحة تخرج من هذا السيدي هذايا. البنات اني درت عاودت وليت عندنا سيدي. علاه تبعتو فيا عند الماكياج؟ علاش تبعتو فيا عند الماكياج؟ اني هشت يا محاينكم. البنات شوفوا كيفاش خرجت، شوفوا كيفاش خرجت يدي partout اللي من هيك، كاني بالريحه الماكياج. واش نقول لكم، ما عندكم ما تشوفوا. درت دوره خفيفة، حبيت نروح لل Primark، حبيت نروح لل Primark بصح راح الحال، هاي الظلمة والشتاء والبرد. وش نقول لكم، نعاود نولي للدار خير. voilà هذا واش كاين لليوم. اليوم هذا واش كاين. voilà اني وفيت بالوعد اللي قلت لكم بلي نروح ونشوفوا المكياج. انا رحنا شفنا المكياج. voilà هذه. بنات واحد الغاشي vraiment ما قدرتش نصور tranquille. اوه باباهم نوال، ها هو vraiment ما قدرتش نصور. انا نمشي، سمعني قلت لكم باباهم نوال، قلت لكم واحد الغاشي والله ما قدرتش ن camérer tranquillement. خي حابسه، خي لازم يخبطو فيه. شوفهم داي moins 50. voilà كما قلت لكم كاين عفايس صح دايرهم les prix ملاح، وكاين اللي شغل هذا ثاني كحانو تاع المكياج. هاو تما واحد داير كيما هذا OKD، voilà OKD. شوفوا السيا واش عندها.